السلام عليكم. في هذا الفيديو جديد في الجيستيون فينانسيير غادي نشوفوا ان اوتر مود دو فينانسمون اللي نقدروا نديروا به الفينانسمون هو الكريدي باي. شفنا قبل الكريدي، دابا غادي نشوفوا كريدي باي. كريدي باي هو واحد لا لوكاسيون افيك دروا داشا على فان دو لا بيريود. فوقاش كدير الكريدي باي؟ مثلا كاين واحد الاخر كيتسموا لي سوسيتي دو ليزينغ، ولا مثلا كاين واحد لي زونتربريز سبيسياليزي في لا لوكاسيون تاع لي ماتيريال. مثلا انت خصك، انت اونتربريز خصك واحد الماتيريال، بلاص ما تمشي تشريه كتمشي تكريه، كيتسمى كريدي باي. كيتسمى لوكاسيون، يعني كدير له كتبقى تخلص لهم واحد الفيرسمون في شاك موا ولا شاك اني ولا الاخر، وفي لا فان دو لا بيريود نتاع ديك الكونطرا كتكون عندك الحق انك تشريه. يعني كاين الامكانيه ديال تشريه، تقدر تشري لهم بواحد الثمن بسيط. دونك هذا هو الكريدي باي، اللي بلاصه ما تمشي باش دير واحد الانفستيسمون، بلاصه ما تمشي تشريه كتقدر انك دير هاد اللقطه بالكريدي باي. نشوفوا الفورميل باش كنحسبوا. الاخر ام بي اللي هي لا فالور داشا دو ليموبيليزاسيون، شنو كتساوي؟ لا سوم دو ال اي فوا 1 موان تي اس. ال اي اللي هي لا لوايي دو لا بيريود، يعني داكشي اللي كتخلص لهم في كل بيريود، اللي هو مثلا داك الغودوفونس اللي كتخلص لهم في كل بيريود، فوا 1 موان تي اس. تي اس اللي هو لو تو دامبو، بلس اي. اي هي لامورتيسمون بيردو كوريسبون à la période. علاش هنايا راه ركزت انها امورتيسمون بيردو؟ حيتاش علاش ملي كتشري انت واحد الماتيريال كيكون عندك الحق انك دير له لامورتيسمون، يعني واحد دي بريسيسيون تاع الفالور ديالو تدخلها في الكونطابيليتي في لي شارج. ملي غادي الاخر غادي تدخلها في لي شارج اوتوماتيكمون، لي شارج غادي يكثروا، غادي يطلعوا، وغادي تخلص موان دامبو، يعني بحال اللي كتستافد منها. مي في لوكا ديال كريدي باي ماشي ديالك داك الماتيريال، دونك ماشي انت اللي غادي دير له لامورتيسمون. لونتربريز اللي كتملك داك الاخر، داك الماتيريال، هي اللي دير له لامورتيسمون، انت راك غير كاري عليها. دونك هذاك الشيء علاش قلنا بيردو، واحد لابارتي تاع لامورتيسمون تقدر تدخلها في لي شارج. فوا تي اس اللي هي طو دامبو، يعني كدير اي اي هي لامورتيسمون بيردو تاع ديك كل بيريود، فوا تي اس اللي هو لو تو دامبو مقسوم على 1 بلس تي بي. تي بي اللي هو طو الكو اكتيريال نت انيال دو كريدي باي، كيكون عندك واحد الكو اكتيريال نت على بويسونس اي اللي هي لا ديغي. تقدر تكون اي، كاين لي بروف اللي كيخدموا بان، بلس ام ا. ام ا هي لو مونطون ا بايي بور بينيفيسيي دو لوبسيون داشا. قلنا لوكاسيون افيك دروا داشا، مثلا انت غادي تكري 5 سنين، وكل بيريود في كل عام مثلا كتعطيهم 100000، وفي لا فان تاع في داك 5 اني اللي تكمل الكونطرا مثلا تشري عليهم داك الماتيريال، تعطيهم واحد 200000 اللي هي المونطون ا بايي بور بينيفيسيي دو لوبسيون داشا. كاين بارفوا ما كتكونش هاد لاشا، ولا ما كيكونش هذا المونطون ديال ام ا. هذا تقسم على من؟ على 1 بلس تي بي اللي هو كو اكتيريال نت انيال دي كريدي باي على بويسونس ان ولا اي، يعني هذيك هي لا بيريود. عندنا لو كريدي باي. دونك صافي شفنا هنا الفورميل كيفاش كنحسبوها، وغادي نشوفوا في ليكزومبل. هذه غادي نشوفوا غير بارتي دو كور، غادي تكون غير قصيره، ونشوف فيها اكزومبل باش نفهموا به اكثر. Les flux, le crédit bail entraîne deux types de flux monétaires. Les flux explicites, représentés par les loyers nets d'impôts à payer, يعني داكشي اللي الواي شحال كتخلصهم في كل بيريود، اي لو مونطون ا بايي بور بينيفيسيي دو لوبسيون داشا، يعني كتبقى تخلصهم واحد لو ريديفونس في شاك بيريود، ولا داك الواي في شاك موا ولا شاك اني، ولا وفي لا فان ديال ديك الكونطرا كتكون عندك لوبسيون داشا، يعني كتخلصهم واحد لو مونطون اللي هو ام ا اللي شفنايا باش كتقدر تشريه. عندنا لي فلي implicites représentés par les économies d'impôt sur les dotations aux amortissements perdus. هادوك لي زيكونومي دامبو قلنا ملي كتكون عندك الحق، ملي كيكون ماتيريال ديالك، يعني ملي شريتو كتقدر دير له لامورتيسمون. دونك ملي كدير لامورتيسمون كتدخلها في الكونطابيليتي، لي شارج كيطلعوا، يعني اوتوماتيكمون لامبو كتخلص موان دامبو، يعني كتنقص عليك شويه لو مونطون ديال لامبو. مي هنايا الماتيريال ماشي ديالك، يعني باش تدخل لامورتيسمون، دونك هذيك لابارتي نتاع لامبو لامورتيسمون اللي ما دخلتهاش راه بحال واحد الخساره بالنسبه لك في لو كوتي فيسكال. لي زيكونومي دامبو سير دوتاسيون aux amortissements perdus. شنو هي المونطو ديال داك لامورتيسمون فوا تي اس، هذه هي لي بيردو ما دخلتهاش. دونك فوالا هادشي اللي شفنا لي فورميل كامل، الفورميل باش كنحسبوا، شفنا واحد لي بتيت اكسبليكاسيون. دابا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل. عندنا soit une entreprise réalisant une opération de crédit bail portant sur un bien d'une valeur de 150 000 dirhams. Donc avec la valeur تاع ديك الاخر هي 150 000 dirhams. Le contrat prévoit le paiement et le versement de 5 loyers annuels de 34 000 dirhams. يعني chaque année كتخلصهم 34,000 dirhams. Premier loyer payable un an après la mise à disposition du bien. Donc calculer le coût net
حنا في هذه فاش كنحسبوا فاش كنشوفوا لي مود دو فينانسمون باش كنشوفوا لو كو نت، يعني بشحال غادي تقام عليك هذيك باش كنشوفوا لو مود دو فينانسمون اللي مربح لونتربريز اللي تقدر دير به هذيك. calculer le coût net de cette opération compte tenu d'un taux de l'IS égal à 30%. دونك عطاونا لي زيليمون، عطاونا لو تو دامبو. اول حاجه اللي غادي نديرو هاد لي زيليمون تاع اللي كنحتاجهم في فورميل غادي نكلاسيهم تما. دونك شنو عندنا فالور داشا دو ليموبيليزاسيون اللي هو شحال 150000. دونك فوالا حنا درنا هنا 150000 اللي هي ها هي 150000. عندنا دوزيام اليمون اللي هي الوايي دو لا بيريود، شحال كنخلصوا في كل بيريود، كنخلصوا 34000. لامورتيسمون شحال عندنا؟ لامورتيسمون باش نحسبوها كنشوفوا المونطو ديال الماتيريال كنقسموه على النومبر دو فيرسمون على نومبر ديال ديك الكونطرا ديرو دو فين تاعها دونك 5. دونك داكشي اللي كنديرو 150000 ها هي امورتيسمون بيردو كورسبون على بيريود، كنديرو 150000 مقسوم على 5 تعطيك 30000، يعني امورتيسمون انيوال هي 30000. لو كو actuariel net annuel après impôt du crédit bail ما عندناش هاد ليليمون حيتاش هو اللي رانا كنقلبوا عليه في هاد لوكا. دونك ما عندناش لو تو هنايا، ما عطيناش لو تو اكتواريال نت حيتاش اصلا هنايا هما طالبين لنا لو كو ريبريزونتي بار داك لو كو بار داك لو تو. لو تو دامبو هو 30%، عطينا فوالا هي 30% لو تو دامبوزيسيون. وعندنا شنو عندنا اخر حاجه ام واش قالوا لنا نشوفوا واش عندنا، شنو قلنا هي ام هي مونطون ا بايي بور بينيفيسيير دو لوبسيون. هنايا واش عطينا لو مونطون ديال واش كاين شي اش، ما قال لناش كاع علاش ما غاديش ندخلوا داك المونطون حيت عطينا غير لا فالور باش تشري نتاع داك البيان اي لا فالور نتاع دو لوايي انيال، ما عطيناش الاخر. دونك ما غادي نعتبروا انه ما كانتش لوبسيون داج. دونك غادي نحطو في لي فورميل هنايا ام بي هي قلنا هي فالور داشا دو لوموبيليزاسيون. داك لوموبيليزاسيون شحال داير 150000. دونك شنو كيساوي لا سوم نتاع هذه 34000 اللي هي لوايي دو لا بيريود فوا 1 موان تي اس لو تو دامبو عندنا 30%. دونك كنديرو 0.3 30% 30 مقسوم على 100 باش تعطيك 0.3. هذه بليس 30000 اللي هي شنو اللي كان عندنا في الاخر اللي هي فوالا اي هي لامورتيسمون بيردو. دونك لامورتيسمون شحال عندنا فيها 30000 اللي حسبناها هنايا. داكشي اللي درناه هنايا اي فوا لو تو دامبو اللي هو تي اس اللي 30% حتى هو 0.3. هذا كنقسموه على 1 بلس 1 بلس تي بي على بويسونس اي. دونك هاد تي بي ما عندناش، دونك غادي نخليو فورميل هكا. شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو 150000 ايتيغال لا سوم تاع نحسبو هادي نديرو 34000 فوا 1 موان 0.3 يعني فوا 0.7 بلس 30000 فوا 0.3 تعطينا 32800. فوالا 32800 نديروها مقسوم على هاد الفورميل. هادي مازال ما عندنا لي زيليمون فيها، هادو هما لي انكوني. بويسكو حنا عندنا هادي نقدروا نحولوها بحال الفورميل تاع لي زانويتي اللي كنا كنشوفوا في الاخر كنحسبوا لي زانويتي. دونك 150000 حيتاش عندنا لانويتي كونستون. دونك نديرو لانويتي فوا 1 موان 1 بلس تي بي على بويسونس موان 5 على تي بي. صافي شنو كنديرو ملي باش نحسبوا هذه غادي نخليو هاد الفورميل يعني ما عندناش فيها هاد تي بي دوك ماشي نقدروا نحسبوها. اللي نقدروا انه هذا نحطوه لتحت يعني 150000 نقسموا على 32800 شحال تعطينا هاد لو مونطون ديال 4.573 ايتيغال هاد الفورميل اللي عندنا هنايا. دونك ملي كنديروا هذه ملي كتلقى هذه عندنا لا ديغي اللي هي 5 وعندنا هاد لا فالور. باش كنجبدوها كنمشيو للطابل فينونسيير. الطابل فينونسيير راه قليل البروف اللي كيكونوا خدامين به ماشي كلشي كيكون خدام به. المهم في لوكال اللي كتكون خدام به شنو كدير؟ كتشوف لا ديغي يعني كتمشي لطابل دو ماتيير شنو الفورميل كاين لي طابل دو ماتيير كاين طابل 1 طابل 2 طابل 3 فيه بزاف تاع الاخر. حنا غادي نمشيو في لوكال تاع لي زانويتي يعني نفس هاد الفورميل غادي نمشيو نشوفو في نتاع 5 واللي يكون لا فالور ديالها قريبه لهاد لا فالور. دونك شنو كنمشيو لطابل دو ماتيير فوالا هكا كيكون طابل دو ماتيير هي الفورميل اللي عندنا حنايا اللي راه عندنا هنايا. دونك شنو اللي عندنا انكوني هو هاد تي. دونك هو اللي غادي ندبروا عليه يعني كيكون عندنا هنا لا ديغي ان وهنايا لي طو. شنو كنديرو قلنا لا ديغي عندنا اللي هي 5 ولا فالور عندنا هي 573. دونك فين كتكون كنمشيو نشوفو هنا بالتقريبيا هنا 713 هنايا هيا 579. الا جيت تشوف هنا حتى في الحساب ديالنا هنايا راه غير ملي كيكون عندنا لي فيرغول ما كناخذوش بزاف في لي فيرغول داكشي علاش درنا 73. دونك كتكون لا فالور القريبه ليها هي 579. دونك غادي نمشيو نشوفو هنايا شنو لو طو
اللي كيجمع ما بين هذه فوالا ما بين هاد لا ديغي نتاع 5 و لو تو هو 3%. فوالا ها هو 3%. دونك لو تو اكتيريال نتاعنا دابخي لا ليكتور دون لا تابل فينونسيير كوريسبون ا سيت فورميل تي بي، يعني هاد لا فورميل اللي راه عندنا تما في لا تابل دو ماتيير لتحت. فوالا هي هذه شحال كتساوي اسونسيبلمون، يعني تقريبيا راه ماشي اكزاكت، اسونسيبلمون ايغال ا 3%. دونك فوالا صافي ها حنا لقينا 3% اللي كنا كنقلبوا عليه اللي هو تي بي لو كو اكتيريال نت انيال ابخي امبو دو كريدي باي. دونك فوالا هذاك هو باش كنجبدوا لو تو اكتيريال. صافي هادشي اللي كاين في هاد ليكزارسيس. كملنا نتاع الكريدي باي. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا فيه دوطخ بارتي اللي هي لو كو دي فون بروبر. دونك السلام عليكم، نتشافوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.